بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تاسين ميم. تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من أنباء موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعل أئمة ونجعلهم الوارثين. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وحامان وجنودها منهم ما كان يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضيه وإذا خفت عليهم في القيام في اليم فألقي في اليم ولا تخافي ولا تحزنوا إن راداه إليك وجاخل من المرسلين فألتقموا آل فرعون ليكون لكم عدوا وأحزان. إن فرعون وحامان وجنودها كانوا خاسئين وقالوا امرأة فرعون قرة أعين لولك ولا تقتلوا عسى أن ينفعنا أو نتخذ ولدا وهم لا يشاءون. وأصبح فؤاد أم موسى فرعون إن كانت لتبدي بهم لولا أن أربتنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالوا لأخته قوسي فبشرت بهم عن جنوب وهم لا يقصرون. وخربنا عليهم المعراضع من قبل فقالت هل أدل لكم على أهل بيت يغفرونه لكم وهم لهم ناصحون. فرددناه إلى أمك تقرأ أعينها ولا تحزن ولتعلموا أن وعد الله حق وأن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغوا أشد واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وأدخلوا المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدو فاستأصوا الذين من شيعته على الذين من عدو وأخذه موسى فقضى عليهم هذا قالوا هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قالوا رب إني ظلمت النفس فاغفر لي فاغفر له إنه غفور رحيم. قالوا ربي بما أنعمت علي فلن أكون ذاخرين للمجرمين. فأصبحوا في المدينة خائفا يترقب فإذا الذين استنصروه باللمس يستنصروه
قال له موسى إنك لقوي مبين فلما أن أراد أن يبسط بالذين هو أضب لهم وقال يا موسى أن تريد أتقتلني كما قتل نفسا بالأمس إن يريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين وجاء رجلا من أقصى المدينة يصفى قال يا موسى إن الملائكة آمرون بك ليقتلوك فيخرجوا إن لك من الناس هنا فأخرج بنا خائفا يترقب قالوا رب نجينا من القوم الظالمين ولما توجه لتلقاء مدينا قالوا عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما وردوا ماء مدينا وجاء عليهم أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم مرتين تزيادون قالوا ما أحدكما قالت لا نسقي حتى يصدر الرياء وأبونا شيخ كبير فساق لهما ثم تولوا إلى ظل فقالوا رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجعلته إياتهما تمشي على أستياء قالوا إني أبي يدعون ليجزيك أجرا ما سأقيت لنا فلما جاءوا وقص عليهم القصص قالوا لا تخافوا نجوات من القوم الظالمين قالت يدهما يا أبت أستهزئوا إن خيرا من أستهزئ من الشجرة القول الأمين قالوا إني أريد أن أنكيك إحدى أبناتي هاتين على أن تخرجوا 8 حجاج وإن تمت أسرا فمن عندك وما أريد أن أشوق عليك ستجدني إن شاء الله من الشاكرين قالوا ذلك بين وبينك أياما أجل قريتم فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيلا فلما قضى موسى لأجلا وسار بأهلهم أناس من جانب الدور نارا قالوا لأهلهم مقوسوا إني نسيت نارا لعلي آتيكم منها بخبائر أو جاذوة من النار لعلكم تصطلون فلما آتاها نودي من شاءته الودود الإيمان في البقلات المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أن الله رب العالمين وأن ألقي عصا لما أروا تعجو كأنها جان وإلى مدينا ولم يعاقبوا يا موسى أقبل ولا تخافوا إنك من الآمنين أسلوك يدك في جنبك تخرج بيداء من غير سوء وأدمي إليك جناحك من الرحم
فذلك برهان من ربك إلى فرعون وملئه إنه كان قوما فاسقين قالوا ربي إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلوني وأخيه هارون هو أفصح مني لسانا فأرسلنا معه أراء يشادقني إني أخاف أن يكذبوني قالوا سنسود أدوك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكم بآياتنا أنتما من أبآكم الغالبون فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قال ما هذا إلا شهر مفترى وما سمينا بهذا في آبائنا الأولين قال موسى ربي أعلم بما أرجوتم بالهدى من عندي وما تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيره فأوقد لي هامان على طين فأجعل لي شرعا لعلي أتلو إلى إله موسى وإني لظنه من الكاذبين